قال لك الكذوب حبل قصير. ايوا ها انت تورقتي، وها البارح انت خارج كتشكي وتبكي وكتقول شكاية، وانا عندي هاد الشهر 3 الشكايات، وانت فين ما تكون عندك الجلسة ديال السلاح الابيض عامر موراها كتخرج من الجلسة كتمشي كتنتقم. شنو هو الانتقام ديالك؟ هي كدير شي شكاية، اما هجموا عليا ولا ديك القضية ديال ظلموني مظلوم، اولا كتمشي كتعمل لهم كاملين، كتجمعهم كاملين وتعمل لهم شكايات كاملين. راه كي يزرعوا النعناع، كتجمع بالصغير بالكبير، باللي ساكن تما، باللي ما ساكنش، باللي في مدينة واحدة اخرى، باللي كبير بالصغير، المهم كتجمع كلشي. ودابا عاوتاني مورا هاد الجلسة عاود خرجتي وكتقول 3 ديال المحاكم في شهر واحد وشكايه جديدة. ولكن اليوم عالي برقك، ما كاين لك على التبريق. بعدا حطوا لك في السطل واللي جاي طل. اخوتي العزاز، فيديو كان زوين ديال وصال ما شاء الله. شفناها مشات عند زهيرة، ولكن ما صورتش عند زهيرة لان جبرت عندها الدار عامرة. وانتم عارفين اخوتي العزاز، يعني كيكونوا الناس ديال الحومه، يعني الجيران ديالها، يعني وصال ما يمكنلاش تصور. وكما قالت راه عيات فيها زهيرة باش تصور، ولكن هي للاسف ما كانتش دات التليفون، لان اصلا هي في نويتها ما مشاتش باش تصور، مشات دات ديك الكادويات اللي كتب الله. المهم مشات محامله، ايوا مولات الخير. هانتوما شفتوا دات الكادوات كاملين، دات الحلوة، sac ديال الحلوة ما شاء الله، ومشات. وديك الساعة رجعت باش كملت الفيديو في الدار مع علي. المهم نعاودو نقولوا الهنيه على زهيرة ببنوته، الله يخليها لك وتربى في عزك ان شاء الله، ولهلا يحرم حتى شي واحد من الذرية الصالحة. خوتي العزاز، واللي حزامها الله يفك حزام اي واحد اللي ما كيولدش، الله يفك حزامه. كما قلت لكم اخوتي العزاز، يعني مشات وادت الواجب ورجعت تكمل الفيديو، ومني رجعوا يكملوا الفيديو وتما كانت المعنى. اي قال لك الدق بالسكات، لا لا ماشي الدق بالسكات، الهضرة مطعه، علي ما بغاش يسمعها ويدير بها. ايوا الهضرة عليك حدر عينك. شفناك اليوم كندور في السوق مع سيدي، والقبيقه داير لا خاطره. ايوا حط يدو اخوتي العزاز على كتفها وقال لها زيدي يا بقيبيقتي شنو خصك تشري؟ قالت له عين خصو الباربه. هي الرومانسية ديال الجرده، عين خص والباربه بركة. هو خاف من المداونه جديدة وحط اليدين على كتف دبقبقه، قال شنو بغيتي؟ عا كيسايس دابا. عا قاتلو البقبوقه يقول لها بسم الله الشاشة الراره. ها هي خرجت عليه وخرجت على العائلة كاملة. ودابا باقي يقول لها هي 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 ولي هي لا. شفتي شي عندك تخليه اللور كلشي دابا في وسط النص، كلشي قسم. من عذر حمو حط يدو على كتفه وقال لها شنو خصك؟ قالت له عا الخص والباربه. ودابا باقا زعما حتى هي كتسيس، عا بلاتي ودوريك شنو خصها، عا بلاتي وتخرجك من عيني اليمره. المهم اخواتي العزاز، هاد القرار جديد ديال المداونه، المهم بزاف ديال الناس اللي ما عجباتهمش صراحة الله. المهم النساء كلشي فرحان، كلشي عاجبهم الحال، كلشي غادي يضطر بالفرحه، الا الرجال. الرجال ما عجبتهمش نهائيا اخوتي العزاز، وضروري ما تجيش معاهم لان القانون الجديد جا في الصف المراة. مهم الله يخلي سيدنا، الله يخليه لينا، والله ينصرو، والله يخليه نولادو ويشوف حفايطو ان شاء الله، ويعطيه صحة جديدة، والله يشافيه ويعافيه. المهم ندخلوا عند وصال وعلي كما قلت لكم، واللي قلت لكم حطوا له في السطل واللي جاي طل. ايوا دار في وصال دوره عالمية، ايوا خرجوا عاود قولوا دار فيها كيعمل لا كيفعل لا لا لا، حتى هو ما يقدرش، حتى هو ما يقدرش. واخا حنا عارفين كلشي في الاسم ديال وصال، والو ما عنده من هي قال لك في وسط النص، الحق هو مسلم لا كلشي قبل ما تكون المداوله. مسلم لها كلشي، كلشي عندها في الاسم ديالها، ما عنده حتى شي حاجه، هو طويل طويل مطول والو. المهم قال لا، وبقى تدور عليا، بقى تدور عليا من تما وبقى تبوحط. نتوما كيعجبكم تبوحطوا، بقاو تبوحطوا وتبكيو علينا وتشكيو وديروا بينا شكايات وخرجوا وشكيو وقولوا حنا اللي درنا بكم الشكايه. ايوا هنا في كنقول لكم الهضرة عليك يا حادر عينيك، على من دق عالي على حمو. عقلتو داك النهار اللي خرجوا كيقول لكم عنده 3 د المحاكم، 3 د الجلسات في شهر واحد، وعنده شكاية جديدة وكان كيعني بها علي. نهار اللي خرجوا كيقول علي دار كسيده علي دار الكسيده وفرحان وكيضحك الضحكة خارجه له حتى لودنو، اي الدرسه د العقل الاخرانية كيضحك حتى كتبان له الدرسه د العقل. علاش؟ لان علي دار كسيده. ولكن علي فاجئوا من بعد، لان الفيديو كان عنده مصور ومسجل، كيستنى عاد داكشي كيمشي له بالترتيب. كما قلت لكم راه علي عنده stockage، كيمشي بالترتيب بالترتيب بالترتيب. وصل وقت الفيديو حطو ورا القصيدة اللي دار عادي، اصطدام بسيط، وقال واعترف وقال لكم الغلط ديالي. يعني اعمل محمد في قلبك، اعمل محمد في قلبك حمو. المهم ايوا ديك الساعة كيف ورا الطوموبيل شتيتو عمل بيض وكحل، طلع الطوموبيل خرجت وحده اخرى وزعما بحال تقول الله خرج عاوتاني من الدار. ايوا شتي يعني حتى ولا دار بها شي حديثه قادر يصلحها، وحتى ولا ما صلحاش قادر يشري وحده اخرى. ايوا ماشي بحال كتينا ماجي لينا بمرسيدس ديال عام جد جدي، ماشي حتى جدي، ما جدي واقيلا ما عمرو ما ركب في هذيك ديال جد جدي فهمتوا كيفاش؟ يعني قديمة وماجي وفرحان لينا بها وكذا. الناس الذواقه كتركب في الحديد وعندها مع الحديد، ماشي بحالكم نتوما قال لك المشتاق الا فاق. شتي المشتاق الا فاق. المهم كما قلت لكم اخواتي كان فرحان على القصيدة اللي وقعت، ولكن بين عالي وبان البرهان وبان داكشي هذاك، خرجت الطريف، داكشي خرج طريف، داكشي ما كانش فيه شي مخاسرات والله يستر يا ربي. يعني تنجاو منها، وهو يعني فرحان لعمو، عمو اللي ياما جمعو وياما دار فيه الخير، هو فرحان ليه، فهمتوا؟ فرحان ليه لانه دار قصيدة. ايوا قال له علي وعاد محمد في قلبك، لان الدنيا دواره، اليوم عليا وغدا عليك، وما حدو حي واخر كيتطعن، ما كرهش يرمي عليه التراب ويتهنى منه، ولكن واخا رمي عليه التراب، لكن ما قال هو وراه فيديوهاته باقا في اليوتيوب، واليوتيوب ما حد باقية طالقوا الميريكان، راه الفيديوهات ديالو عاد بقى تشوفهم ليلا وصباحا ونهارا، يعني دائما دائما هما الفيديوهات ديالو موجودين في اليوتيوب. يعني ما انت ما تقدرش تحيدهم واخا دير اللي درتي، فهمتي؟ واخا دير اللي درتي، المهم هو واقف لك شوكه في حلقك. الناس قال لك ما تبغيش المضرة وخا العدو ديالك، شتي العدو ديالك ما تبغيلوش المضرة. وحنا كاملين يعني كاملين عندنا الاعداء ديالنا، كل واحد عنده، اللي ما عندوش شي عدو هاي عنده واحد العدو ظريف. المهم كاين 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 يعني، وما كنبغيوش الشر، ما كنبغيوش الشر، كنقولوا الله يهدي ما خلق، ولا عمل شي واحد فيك شي شر كنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل، ما كندعيوش حنا. ولا سمعنا دابا مثلا هذا العدو داير فينا مثلا شي حاجة، وسمعنا اتاه الله ولا وقعت له شي حاجة ولا شي مرض ولا شي هورس ولا هذه، كان بالعكس كيبقى فينا الحال وكنقولوا لا حول ولا قوة الا بالله، والله يشافيه والله يشوف من حاله. وهو الحبس قال لك وما تبغيش حتى العدو ديالك ما تبغيلوش، وعاد انتينا خارج كتشفى في من في عمك وكتضحك وعجبك الحال. وانا قلت لكم اخوتي عزاز كيضحك الدرسه الاخرانية كتبان لهم كثرة الضحك، وخرج وعاوتاني قال لك دايرين بيا شكاية جديدة. وبزاف ديال الناس تاقوا، بزاف ديال الناس تاقوا. علاش تاقوا؟ لانهم ما عارفين، ان شاء الله دخلوا على الموضوع، ان شاء الله جدادين ما عارفينش شنو كاين، ولو كانوا يرجعوا على الارشيف غادي يفهموا شكون الغلط من الصحيح. ولكن اش غنقول لكم، راه مع الايام تعرفوا كلشي. قال لك عيب المهل كيتكال بودنجال، وبزاف ديال الناس عرفوا عاوتاني يدخلوا شحال وعرفوا القضية شنو فيها، بزاف ديال الناس راه فهموا وعاقوا وفاقوا. وباقي هاد الفئة اللي ان شاء الله دخلت عاوتاني راه ما عارفه والو. المهم خواتي العزاز، هذا هو la vidéo ديالي، كنتمنى لكم خفيفة ظريفة على قلوبكم، لايكاتكم وتعليقاتكم اللي خدتكم عليا، والى فيديو قادم ان شاء الله.